ضمن المطبخ الفكري الأسبوعي لمؤسسة النبأ للثقافة والإعلام، ناقش مركز الإمام الشيرازي للدراسات والبحوث في كربلاء المقدسة ورقته النقاشية بعنوان دور اللامركزية في الإصلاح السياسي والاجتماعي، بحضور عدد من الأكاديميين والباحثين والإعلاميين والمهتمين بالشأن العراقي. تناول اليوم مركز الإمام الشيرازي وضمن ملتقى النبأ الأسبوعي موضوع مهم ألا وهو اللامركزية الإدارية ودوره في إصلاح النظام السياسي والاجتماعي في العراق. تطرق الكثير من الأخوة والمداخلات حول المواد القانونية الموجودة في الدستور العراقي التي تؤكد وتدعم النظام اللامركزي في العراق. كذلك ناقشنا الإخفاقات المتنفذة التي حدثت خاصة في مجالس المحافظات والوحدات الإدارية المرتبطة بالمركز من ناحية تنفيذ الصلاحيات، وكذلك الدور الرقابي للهيئات المستقلة المرتبطة بالحكومة المركزية. شهد الملتقى أيضا طرح توصيات أهمها يعني توسيع قضية النظام اللامركزي وتقليل البيروقراطية الموجودة في الدولة العراقية عن طريق تشريع القوانين التي تسهل خدمة المواطنين وإجراءاتهم الحياتية في المعاملات الرسمية، وكذلك فتح باب الاستثمار في المحافظات لأداء المشاريع ورفع هذا الكاهل الكبير عن الدولة العراقية المركزية. إن تطبيق اللامركزية الإدارية والسياسية كنهج لإدارة الدولة لن تكون كافيا لوحدها لبناء الأسس الديمقراطية ونظام الحكم والإدارات المحلية، إن كان على مستوى المحافظات أو الأقاليم، إذ لا بد من توافر نخب سياسية وديمقراطية ومهنية تستطيع أن تحقق الارتباط ما بين الشعار والمشروع. العراق بين المركزية واللامركزية، وحاول التطرق إلى سلبيات النظام المركزي في الفترات السابقة من حكم العراق والتأثيرات السلبية على بناء المجتمع وبناء الإنسان في هذا البلد، والتجربة اللامركزية التي حاولت الدولة العراقية تطبيقها بعد 9/4/2003 ومن خلال ما نص عليه دستور عام 2005 النافذ. هذه التجربة اللامركزية لا زالت وليدة ولا زالت تعتريها الكثير من الثغرات، ثغرات على مستوى كفاءة الإدارات الحكومية سواء على المستوى الاتحادي أو على المستوى الحكومات المحلية، وكذلك على